هلو علاء، هم زين شفتك. يلا قوم وياك نروح نشوف اللعبة. مالي واهس، روح انت محمد. شنو مالك واهس؟ اليوم لعبه المنتخب النهائي. قوم خويا قوم، انت ما تدري تشوف اللعبة؟ يا ريت لو اقدر اشوف. علاء، انت صح ما تقدر تشوف، بس هاي الناس كلها جاي تشوف بعيونك انت. كل جرح بيك هو سبب سعادة هاي الناس. حسيت بيهم محمد من دخلت الملعب وانا شايل الراية، حسيت بفرحتهم واهازيجهم، عرفت انه عيوني اللي اعطيتها للوطن ما راحت، ولو يردون روحي انطيهم. هواي ناس ضحت برواحها حتى احنا نعيش ونفرح. تتذكر احمد الله يرحمه؟ الله يرحمه. الله يرحمك يا اخوي. كان كل ما تصير مباراة المنتخب برا يقول هسه واحد لو عنده فلوس يسافر يشوف مباراة ويرجع. قلت له لا تستعجل، يجي يوم يلعبون هنا. اجى هذا اليوم بس هو ماكو. يلا يلا قوم وياي، قوم خل نروح للعبة، وانا راح اشرح لك المباراة هجمة هجمة، باص باص، جول جول. يلا. يلا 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 يلا. شوف هسه بدت اللعبة. زين، بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي آنساتي سادتي، محمد، تخلص من ننتقل بكم سوالفك. مباشرة إلى ملعب.